مرحبا، كيفكن؟ اليوم جاي على فانكوفر عاصفة ثلج قوية، وعم بيقولوا بالأخبار إنها أقوى عاصفة من التسعينات، وكل الشوارع تقطعت من ورا الثلج. واضح إنه صعب الطلعة من البيت. رح نستنى يتحسن الجو لحتى نطير الدرون ونشوف المدينة من فوق. وقف الثلج شوي بعد الظهر، فرح ننزل نعمل جولة بالداون تاون. المشكلة انه مدينة فانكوفر ما كثير مجهزة للعواصف الثلجية، لانه يمكن تثلج فيها مرة او مرتين بالسنة. رح نمشي هلأ بمركز المدينة، وهي محطة القطار. طلعوا حتى الباصات مغرزين بالثلج وما بيقدروا يطلعوا. نحن هلأ بمنطقة الغاز تاون، وهي الساعة البخارية المشهورة بالمدينة. المنظر المشهور بالمنطقة هو هي الساعة ووراها الأوبزرفيشن تاور. ما شاء الله، منظر الثلج على الشجر كتير حلو. الشوارع الفرعية كلها مغطاية بالثلج وما بتقدروا تسوقوا فيها. الغاز تاون مشهور بمحلات التذكارات الكندية، لأنه من أهم المناطق السياحية بفانكوفر. ساحة الغاز تاون عادة بتكون مليانة عالم، بس من كتر الثلج ما فيها غير 7-8. المشكلة كمان بفانكوفر إنه دواليب الثلج ما لها إجبارية بالمدينة، فمعظم العالم ما بتبدل دواليب سياراتها على عكس باقي كندا. فلهيك الطرقات كلها فاضية، لأنه العالم ما رح تقدر تسوق على هيك شوارع. بينما في مدن كندية بتضل الشتاء كله الثلج مغطيها، والعالم بتسوق عادي. كاتبين إنه نزل لحد هلأ أكثر من 30 سنتيمتر ثلج. 30 سنتيمتر ثلج ما له كمية كبيرة بالنسبة لكندا، بس فانكوفر قليل لينزل فيها هيك كمية. وصلنا على تشاينا تاون، وهي بوابة الحي الصيني. هذا المبنى الأخضر الغامق هو أضيق مبنى بالعالم، وهو مبنى مستقل عن المبنى الأخضر الفاتح. المبنى بالأساس كان عريض، بس لما وسعوا الشارع بقي منه بس هذا الجزء، وداخل بموسوعة جينيس كأضيق مبنى بالعالم. عرضه أقل من 1.5 متر، وحاليا هو شركة تأمين. في حدا متشطح على الثلج، فكرناه واقع، بس قلنا انه هو بس هيك عم يستجم. هذا تمثال العمال الصينيين تبع السكك الحديدية. مناظر الشوارع ما ضل أحلى من هيك. حديقة المركز الثقافي الصيني مغطاي كلها بالثلج. على فكرة الحرارة ما باردة كتير، يعني يا دوب -1.
بتذكر لما كنت بمونتريال كانت 12-20 عادي بالشتاء. ما في كتير عالم عم تتزحلق على الثلج. بتذكر لما كنا بلندن اونتاريو نص المدينة كانت عم تتزحلق. هي الساحة محل بيتنا القديم. رح نعمل جولة مسائية بالسيارة لنشوف الثلوج وأضواء المدينة. 26 عاما تحت الانتباه. صباح الخير. هاي اليوم الثاني من العاصفة. الأجواء اليوم أحسن شوي. رح نعمل جولة بستانلي بارك يلي هي الحديقة الكبيرة بالداون تاون. اليوم كانوا عم بيقولوا انه نزل اكثر من 40 سنتيمتر ثلج والمدارس مسكرة لليوم الثاني. طرقات فانكوفر فيها كتير طلعات ونزلات ومعظم السيارات ما لها مجهزة للثلج، فصار في كتير حوادث على الطرقات امبارحة. المناظر بالحديقة فعلا حلوة كتير وخصوصي الإطلالة منها على الداون تاون. هاي النقطة اسمها نقطة هالولويا وبتشوفوا منها أحلى إطلالة للداون تاون. الأسبوع الماضي اجت موجة برد قوية بس نحن ما كنا بكندا فما شفناها. من هون بتقدروا كمان تشوفوا جسر اللايون جيت. المنظر كتير حلو. رح نطير الدرون لحتى نشوف الحديقة وخليج المينا من فوق. الإطلالة الحلوة الثانية بحديقة ستانلي اسمها نقطة لويد. المنطقة هون مرتفعة وبتقدروا تشوفوا منها جسر اللايون جيت ومنطقة ويست فانكوفر. هي آدم اكتشف لأول مرة شو يعني كرات الثلج. فانكوفر شتاها مختلف عن باقي كندا بس هاي العاصفة الثلجية ذكرتنا انه نحن ببلاد البرد. حديقة ستانلي بتحسوها غابة معزولة مع انها بالداون تاون على قد ما لها كبيرة واشجارها كبار. هيك بيكون خلص الفيديو لليوم. بتمنى يكون عجبكم وتعملوا اشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس. يلا باي.